السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. النهاردة من أهم الحلقات اللي أنا بقدمها مشكلة عندنا كلنا. كانت بالنسبة لي برضو مشكلة وأنا حليتها الحمد لله. ما فيش حد فينا ما أكلش قطط في الشارع، تمام؟ كلنا حاولنا وبنحاول نأكل قطط في الشارع، القطط المتاحة اللي احنا ممكن نلاقيها. لكن في قطط تانية احنا ما بنوصلهاش، بتبقى مثلا في صندوق الزبالة اللي حجمه كبير ده، فانت عمرك ما هتروح المكان ده وتديها اكل. طبعا ممكن يعني نفسيا كده ان انت تخاف تقرب المكان ده. وكان الحل اللي احنا جبنا الانبوب اللي انتوا زي ما شايفينه في الصورة، ورجعوا للحلقة دي برضو هتلاقوها في فوق. ركبنا الانبوبة تمام، بس الانبوبة دي كانت بكام؟ كانت ب70 ريال او ب75. لقيت جمعيات تانية كمان بتقدمها ب75. طيب هل انا كل مره هروح اشتريه ب75؟ ده غير طبعا الاكل اللي هيتحط وتعبيه كل شويه. طب ليه انا ما اعملش الانبوب ده؟ فكانت النتيجه ده. ايه ده بقى؟ انا رحت لسباك، تمام، بتوع السباكه وكهرباء هنا، وريته الشكل. كان هدفي الاول والتركيز الاساسي اللي انا ازاي اطلع حاجه كويسه زي الانبوب. الانبوب اطول من دي، بس دي اعرض بكتير، عشان كده انا جبتها نص متر. الانبوبه الثانيه بتبقى تقريبا متر، دي اعرض، دي نص متر. وريته نفس الفكره، ماسوره بس سميكه جدا، وجبنا الكعب ده وركبناه، وجبنا الغطا اللي من فوق، وبقت انبوب اكل القطط. وهعمل واحد كمان للميه هنركبها دلوقتي. هنشوف بيت يكون قريب. انا شفت بيت يكون في مجموع قطط هناك، وعندهم صندوق زباله كبير، يعني كلهم بيصوروا بياكلوا من الاكل من الزباله. لكن انا هحط لهم ده وهنثبته بمسامير عشان ما حدش يشيله. خلونا نشوف احنا هنركبه ازاي ونرجع لكم تاني. طبعا انا اخترت المكان ده، هو الحته دي مهجوره طبعا، واللوح الازاز ده انا مش هشيله علشان برضو يخبي العمود هيكون محطوط هنا بالظبط ما بين عمود الميه بتاع العماره وما بين الازاز، عشان يبقى مستخبي والناس مش شايفاه، عشان برضو ما حدش يشيله. في نفس الوقت القطط عارفه هتعرف مكانه لانها تيجي على الريحه. طبعا هنحاول بس نشيل شويه الورق والحاجات دي، يعني ننظف المنطقه بس الاول علشان ايه برضو المكان يكون نظيف. طبعا دي العماره كلها. احنا طبعا ايه كان في عمود هنا اهو عند الباب، ما رضيناش نحط فيه علشان برضو الناس ما تبقاش متضايقه على مدخل العماره، فاحنا بعدنا خالص. شوفوا يا جماعه باب العماره اهو، واحنا هنحطه فين؟ هنا. والحته دي ما فيهاش مدخل يعني، او مهجوره تقريبا، يعني مش حد بيطلع من هنا خالص. احساسك لما ايديك بتمد الخير، اول ما تشوف الفرحة في عين الغير، وكأنك في السما طاير فوق اعلى من الطير، وكفاية يكون ربنا عنك راضي وفرحان. احساسك لما ايديك بتمد الخير، اول ما تشوف الفرحة في عين الغير، وكأنك في السما طاير فوق اعلى من الطير، وكفاية يكون ربنا عنك راضي وفرحان. وحلمنا في قلبنا جوانا الخير يزيد، حتى النجوم لو في السماء عمرها ما تكون بعيد. طبعا شايفين المايه دي كلها، المايه دي بارده جدا يعني من الثلاجه. بلاش تحطوا ميه عاديه عشان الانبوب اصلا هيسخن المايه، فيعني يلحقوا يشربوا شويه ميه باردين. بس هنحط الاكل الاول وبعدين نحط الميه. النجوم لو في السماء عمرها ما تكون بعيد. خليك زي ما ربنا عايزك يلاقيك، لو تسعد غيرك يكبر فيه الحب وفيك، وتكون فوق زي نجوم السماء ويعليك. خلينا نكبر أجمل شيء جوا الإنسان. خليك زي ما ربنا عايزك يلاقيك، لو تسعد غيرك يكبر فيه الحب
وفيك، وتكون فوق زي نجوم السما ويعليك. خلينا نكبر أجمل شيء جوا الإنسان، وحلمنا في قلبنا جوانا الخير يزيد. حتى النجوم في السماء عمرها ما تكون بعيد. وحلمنا في قلبنا جوانا الخير يزيد. حتى النجوم لو في السماء عمرها ما تكون بعيد. إحساسك لما ايديك بتمد الخير، أول ما تشوف الفرحة في عين الغير، وكأنك في السما طاير فوق أعلى من الطير. وكفاية يكون ربنا عنك راضي. طبعا احنا كتبنا هنا عليها سقيا ماء، ودي اكل جاف علشان لو الانبوبه بتاعت الميه دي خلصت مثلا، الناس ما تحطش فيها اكل، تعرف ان دي الميه. اكتشفت حاجه كمان، ان الانبوبه دي كلها مش كلها مليانه ميه. الكيرف ده مش معدول قوي، ودي مثلا ممكن نصلحها بعد كده في انابيب تانية. يعني الواحد يتعلم من خطأه، بس على الاقل هي فيها ميه لحد هنا. الحته دي كلها فيها ميه، بس الانبوب ده كله الحته دي فاضيه، تتمنى لا يكون فيها ميه. بس الحمد لله كده معقول. جوانا الخير يزيد. حتى النجوم لو في السماء عمرها ما تكون بعيد. وحلمنا في قلبنا جوانا الخير يزيد. حتى النجوم. الحمد لله الحمد لله الواحد فرحان، والله فرحان جدا جدا جدا. قطة صغيرة خالص هي الحمد لله بتاكل، والمية كمان هي شربت مية وبعدين بتاكل يعني مفجوعة. ودي بقالها كام يوم ما اكلتش. يعني انا اسف طبعا على المنظر، بس انا حبيت اوريكم. لو بس احنا حطينا انبوب اكل، شوفوا بيحصل ايه. تنشروا الفيديو ده علشان كله يتعلم الفكرة وكله يعملها. واللايك مهم جدا، يعني اللايك لما تكتروا لايك اليوتيوب نفسه ممكن يخليه في الفيديوهات المقترحة، فيوصل لعدد اكبر من الناس. تمام، فاللايك وشير بالذات الفيديو ده علشان ننشر الفكرة وكله يوصلوا الفكرة، وان شاء الله كله يعملها في اماكن عامة. وهي بتشرب ميه اهي، بتشرب ميه. انا دي بس حبيت اوريها لكم. انا كتبت عليها هنا سقيا ماء للقطط، وهنا اكل جاف للقطط، عشان برضه الناس تعرف. ما اكتبش سقيا ماء يقول لك هو عامله للبشر ولا ايه ويرموه مثلا، يعني يقول لك دي حاجه وحشه. لا، ده سقيا ماء للقطط مكتوب، واكل جاف للقطط. الحمد لله ربنا وفقنا وركبنا الانبوب، وشفتوا ازاي الاكل اتحط بطريقه سليمه، وتغطي ايدك على الفتحه كده عشان ما ينزلش، وبعدين تغطي من فوق. فالحمد لله هي بعيد عن اي حد، مش هتضر حد خالص تماما ولا هتاذي الناس. موضوع سهل وبسيط. انا ما بتكلمش بس في السعوديه، انا بتكلم في اي مكان. الموضوع احنا عرفناه ازاي، ورخيص جدا الحمد لله، مش مكلف، مش لازم نجيبه من حد جاهز، مش لازم ندهنه، مش لازم نبيضه، مش لازم نكتب عليه حاجه. هو زي ما هو كده، مش لازم يعني يبقى في مظهره جميل. هو في الاخر النية والغرض من الانبوب ايه، وليس بالزينة والشكل. اسأل الله تعالى انه يعني يعينكم على حاجة زي كده، ويعيننا على حاجة زي كده. انزل اعمل حاجة ربنا ان شاء الله يتقبلها منك ويجعلها في ميزان حسناتك، فلعل الله سبحانه وتعالى اللي هو يغفر لينا بعمل بسيط. خليك رؤوف بيهم، خليك رحيم بيهم. مفيش اي خير بتعمله الا وربنا هيكتبه لك. يعني سبحان الله، ربنا النبي عليه الصلاه والسلام قال ولو بشق تمره، بشق تمره. لو بشق تمره من عندك وبشق تمره من عند غيرك هنطعم ناس كتير جدا مساكين. فهي نفس الفكره، لو انت كل واحد جاب عمود وركبه في كل جدار بيت او كل حيطه او كل حديقه، صدقوني الموضوع هيكبر. فبلاش تستهونوا بالحاجه اللي زي دي وتستقلوا بيها. احنا كلنا فينا عيوب وذنوب، ولعل ذلك ممكن يكون سببا في دخولك الجنة. الحلقة خلصت. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
ونشوفكم الحلقة الجاية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتكون فوق زي نجوم السما ويعليك. خلينا نكبر أجمل شيء جوا الإنسان.